جينا ان شاء الله نديو الاولاد بانيوات la finale ان شاء الله 5 جويليا، فاهم؟ ولا مع عيد استقلال ان شاء الله، وخاوة خاوة CRB والكحله من بكري. الكبير، الصغير، الشيخ، العجوز، الناس كل يتبعوا البالو في سطيف خويا. بلاد البالو هذه هي خويا هكذا. وشني حنا خويا نحوسوا على la coupe تقعد هنا في سطيف. الابات، الامهات هذه يعرفوا هذه البلاصة هذه، يجيو لي يقدموا من عندنا نقاش تاع الوفاق سطيف، يكسيو ولادهم باللبسه هذه. تشوف فيهم كيما تشوف هذا الطفل bébé هذا صغير ثاني. ومن أراد أن يعرف الحب الحقيقي للكحلة والبيضاء فليتوجه إلى الحي العتيق طنجة، معقل الأنصار وحكاية اللاعبين الكبار. هنا الأجواء تكون مغايرة تماما على ما يجري في الجزائر أو في أي مكان، لأن الوفاق لها عادات كبيرة في الكاس وهي مختصة فيه. معروفة طنجة بسكانها، بحي الشعبي، بالتقاليد تاعها. الوفاق ستيف هذا حي شعبي، خرجوا لاعبين كبار كما مثلا جابوا عبد المؤمن او قلقينا، بن جاب الله الدراجي، بن جاب الله عبد الرحيم شادي. كل الانصار تاع سطيف كامل يجيو لهنا. البلاصة هذه راهي دوك ولات معروفة بالنسر هذيك ومربوحه ان شاء الله. هي نكهة فريدة من نوعها تنتشيها وأنت تجوب شوارع مدينة عين الفوار، فتراك معزوما على عرس كبير من براعم لا تعرف حناجرها الكلل والملل من مطالبة السيد ماضوي بال doublé.